أبصر لشو بابا عم بيخطط. اقعد ولا تتحرك من الكرسي. علي، شو عم بيصير؟ ليش دخلت المزاد باسم هالست؟ ما بعرف جميلة، هي اللي راجعتهم ودخلت باسمها. انت شو قلت لي علي؟ انت هدوء لو سمحتوا. ولا بتحب ذكرك؟ قلت لي رح تشتري البيت ورح تكتب نصه باسمي. قلت ايه قلت، بس لحتى اقدر اشتري كارولين دبرت المصاري وطلبت طلبت انه تسجل البيت باسمها. برافو عليك علي، قول انك مانك قد كلمة. فهمنا بقى جميلة، خلصنا، انت زودتيها على هالشوارب اللي بوشك. شو يا عم الرجال وعم تعلي صوتك؟ اهدوا اذا سمحتوا، كل مين على مكانه رجاء، ما بدي اسمع عياط هون. يا بيك انت ما دخلك. لك شو عم بتقول؟ مجد خلص اخي، روح. فهمنا خلص، فهمنا، ارجع لمحلك مجد. يا بيك وطي صوتك، والكل بدي هدوء بالصالة والا رح اضطر طالع الكل لبرا. هدوء لو سمحتوا. مرحبا. اهلين وسهلين. بدي تمن هالعقد. طيب ممكن تعطيني اياه؟ بعطيكي 30,000. تمام، بعت. شكرا لك. العفو. بعد التأكد من جاهزية الجميع للدخول بالمزاد، راح أعلن فتح المزاد. وقفوا! إيلين، بدي شارك بالمزاد. بس كان لازم تقدمي طلب من قبل يا خانم. قدمت، راجعتكم وقدمت طلب. هدوء لو سمحتوا، هدوء يا جماعة. ممكن اسمك لو سمحتي؟ ها؟ اسم حضرتك. إيلين، إيلين أكارسو. يا ربي، إيلين تالاش أوغلو. إيلين تالاش أوغلو، نعم اسمك موجود بالقائمة، المشتري رقم 3. معك كرت برقمك ما هيك؟ ايه عطوني ليكو 3. تمام شكرا، تفضلي ارتاحي إيلين خانم. المزاد العلني رح يبلش ب10,000، مين بيزيد؟ 11,000. أول مشترك دفع 11,000 ليرة، مين بيدفع أكثر؟ 12,000. 12,000، 12,000، مين بيزيد؟ 15. 15,000، نعم. رقم 4 قالت 15,000، مين قال أكثر؟ 15 ونص. ما فينا نزيد بأقل من 1000 ليرة، بحب ذكرك. معناتها 16,000. 16,000، نعم. رقم 3 قالت 16,000، مين بيزيد؟ 17,000. 17,000، نعم. البيك قال 17,000، مين بيزيد؟ 18,000. رقم 2 قال 18,000، مين بيزيد على المبلغ؟ 19,000. 19,000، قلنا نعم 19,000. 20,000. 20,000 دفعة الخانم رقم 3. 20,000، وهلأ مين بيزيد؟ 25. 25,000، نعم. كارولين أكارسو قالت 25,000، مين بيزيد؟ 26. نعم 26,000، رقم 3 قالت 26,000، إيلين خانم قالت 26,000، مين بيزيد؟ 27,000. 27,000، البيك قال 27,000، مين بيزيد؟ 27,000، في مين بيزيد؟ 28,000. البيك رقم 2 قال 28,000، مين بيزيد؟ 29. 29,000. نعم، كارولين أكارسو 29,000. مين بيزيد؟ مين بيزيد؟ وأنا 30. إيلين خانم قالت 30,000. نعم، 30,000 من رقم 3. مين بيزيد؟ 32. 32,000 اجت من الرقم 4. نعم، 32,000. مين بيزيد؟ 33,000. 33,000 آخر كلمة لحد هلأ. مين بيزيد؟ يلا مين بيزيد؟ 35,000. 35,000. نعم، الرقم 4 قالت 35,000.